مساء الخير حبيباتي، صديقاتي، خواتي، شلونكم؟ شخباركم؟ جيت اليوم وياكم فيديو جديد ومشاركة بسيطة، وأتمنى تنال إعجابكم وتكون خفيفة الظل عليكم. طبعا أنا بالفيديو اللي سابق غيرت ستائر أو البرادي مالت الهول، فقلت خل أغسلهن وأشارككم بيهن أيضا بعد ما غسلتهن كل الزين بالقاصر والزاهي. طبعا بنات أنا أستخدم الزاهي، بس هو أنواع الزاهي، يعني أنا أستخدم النوعية الزينة، يعني اللي برغوة قوية. وهنا أنا بديت أشطفهم وأسمي عليهم، وبعد ما كملت البردات قلت خليني أغسل الملابس. عنديش كم قطعة، جيت شغلت الغسالة وراح أبدي أخلي الملابس. وهمات عندي لعاب، هذا يعني وصل لعاب وصل، يعني عادي ينغسل بالغسالة. أيضا غسلته، غسلت المناشف والخاوليات. حبيت أشارككم هاي المشاركة البسيطة. هاي اللعاب اللي قلت لكم عليه غسلته بالغسالة أيضا. حبايبي أنا طبعا أتمنى أطول فيديوهاتي ومشاركاتي وياكم فد، يعني أكثر من هاي الدقائق اللي دا أنزلها لكم، بس أريد القناة شوية تصعد أكثر، وعندي أجزاء هواي بالتليفون، لكن أريد القناة تصعد وأبدي أطول لكم الفيديوهات والمشاركات. وهنا أنا جيت دا أريد أغسل كل التحفيات اللي موجودة بميز التلفزيون. طبعا ميز التلفزيون مالتي أني من هذا الأسود، كل وحدة عندها من هذا الميز راح تعرف المعاناة مالت التراب اللي يعني جاذبية الميز هذا، كلش كلش يصير بيه تراب وغبار قوية عليه. يعني إذا يوم، يعني مثلا الصبح أنظفه، بالليل ما أنظفه، يصبح كأنه ما صار له فد أسبوع ما منظف. والله كلش أعاني منه، لكن الحمد لله والشكر. نقول أنا حابة إنه أغيره، وبس أغيره أكيد أشارككم هذا الشي وفرحتي بالتغيير، يعني للميز أو المعرض مالت التلفزيون أو البلازما. هاي جبت أنا هاي الوصلة خليتها بالقاع حتى أنشف عليها الأغراض، وصلة ثانية أنشف فيها. جبت يمي ماي هيجي قلت أحسن ينظفين وأرتب الوضعية تصير. حبايبي مثل ما دا أتعب لعيونكم وأشارك كل شي وياكم، أكيد ما راح تنسوني باللايك والاشتراك ودعم القناة حتى عائلتنا تكبر. وأحب إنه تخلون اللايك الحلو مثلكم، لأن كل ما يزيد اللايكات تزيد المشاهدات باليوتيوب على الفيديو. هيجي كملت كل شي ورجعت كل شي لمكانه. وهاي اللعب هو مكانه كان فوق الأبواب مالت المطبخ، فرجعتهن نفس ما كانن. وهاي البزونة خليتها على ميز الطعام هنا، شفت شكلها حلو. وهيج كملت مشاركتي وفيديوي وياكم حبايبي، إن شاء الله عجبكم. طبعا أنا بالعادة أرش معطر جو، بس هاي بالصيف، بس هسه ما أعرف عجبني إنه أبخر بالمبخرة. ولهنا أني فيديو اليوم وياكم، في أمان الله.